أخبار الشعب. السلام عليكم مشاهدينا الكرام من قناتكم أخبار الشعب. اليوم كنتواجدوا في مدينة برشلونة كما كتشاهدوا معنا. غادي يكون واحد تبادل ديال الثقافات هنايا في مدينة برشلونة إن شاء الله، وكنتمنى يكون في الإعجاب ديالكم، وخليكم مع الصور وشكرا. Ya, pero yo venía de hora esta, pero bueno, espera. ¿Cuál es la En nuestro caso este pie está bordado de ñanduti, que el ñanduti es la reina de la artesanía paraguaya. Una falda larga y ancha que también tiene bordados y decorados de ñanduti. Y se nos corona con una faja aquí que junta la falda y el tupoy. El hombre se compone del sombrero piní, la camisa bordada con ñanduti, con detalles de ñanduti, el poncho y los pantalones y las botas, que hace con ellos el zapateo. También nosotras las mujeres tenemos las flores, los pendientes, las cinetas y el rosario.
Pues esto sería más o menos como el atuendo y ahora vamos a hacer un taller de equilibrio para todas las personas que quieran y desean probar lo que mis compañeras acaban de hacer hace un segundo. Están todos invitados. Empezaremos con una clase de estiramientos para poder reforzar la espalda, ya que se utiliza mucho la postura, y vamos a hacer un estiramiento para poder. السلام عليكم. الاخت اللي اسم الكريم؟ سلام، سميتي ليلى. ليلى مسافر. انا متواجده هنايا، جيت نشوف مؤسسه ام بطوطه شنو كتعرض. صراحه شيء جميل، شفنا انها كتعرض الثقافه ديالنا المغربيه، القفطان المغربي، الحنه، وعندنا تبارك الله هنايا العريسات، وفي نفس الوقت عطات لنا فرصه اننا نشوفوا الثقافه ديال البلدان الاخرين. حدانا الفلبين والبيرو، وشيء جميل صراحه. الله كيشرفنا، وهذا اجتهاد كبير من طرف المؤسسه، وصافي بليزير انني كنت متواجده هنايا معكم. اول مره الحضور ديالك هنايا؟ اول مره كان لا، انا هنايا من مدينه برشلونه، ولكن امر مره جيت مع صاحبتي وعجبني بزاف، ونحاول ان شاء الله يكونوا مرات عديده في المستقبل. مراد، احنا هنايا جينا اليوم فرحانين، كنتعرفوا على تبادل الثقافات اللي كاينين هنايا. كاينه معرض في تقريبا جميع الثقافات، جمعيات، فولكلور ديال كل دوله حاطه هنايا الفولكلور ديالها، اللباس ديالها. بونو الاساس هنا هي اننا نتعرفوا على ثقافات دول اخرى وما يتعرفوا على ديالنا. تبارك الله. طبعا اكيد حنايا جينا مستعدين. جبت بنتي بالتكشيطه المغربيه باش حتى هما يشوفوا اللباس ديالنا. عندنا حاجات هنايا في الحنه ديالنا، اللباس، كل حاجه كتهم المغرب. تبارك الله عليك اختي. اول مره كتشارك بهذا اللباس هذا؟ تبارك الله عليك. سي بونو شاركت واحد المره في رياض ابريل، وهذه ثاني مره. نعم، هذه ثاني مره. سي. يعني هادشي كيعجبك، كتقدم بالبلاد ديالك يعني؟ سي والله. سميتي حنان. حنان. الاخت حنان، اليوم كما كتشاهدوا كنتواجدوا معكم هنا في برشلونه، يعني هضر لينا على هذا الحفل اللي اليوم هنايا في برشلونه. بكل شرف. هذا واحد المعرض هنايا في برشلونه اللي كنقدموا فيه بزاف ديال الثقافات اللي كنعيشوا هنايا في كاتالونيا. هذا واحد تبادل ديال الثقافات والبلدان، وحنا جايين من ابن بطوطه فونداسيون اللي كاينه هنايا في برشلونه في الربال، وكنشرفوا بتكريم المغرب. كنريبريزنتو المغرب هنايا، الثقافه ديالو، اللغه ديالو، وحنا متشرفين بزاف بوجود. وحنايا جد فخورين، جينا هنايا نقدموا التقاليد ديالنا، الحنه، اتاي، البنات جاو لابسين قفاط نتكاشط باش نعلموهم كيفاش حنايا كنلبسوا في العراضات ديالنا. استاموس فخورين باللي فونداسيون ابن بطوطه قادرت تعطي هذا المجال هذا باش نتعرفوا حتى حنايا والناس يعرفوا الكولتورا ديالنا كيفاش عامله. توحيد السكنه الى غير ذلك من القوانين اللي كاينه. دونك كتلقانا مثلا هنايا اليوم متشارك تقريبا 43 دوله، الاكثريه هم نقول لك 90% كان من امريكا اللاتينيه. الدوله العربيه الموجوده هي اللي كاينه حنايا المغرب المؤسسه ديال ابن بطوطه. وبحال اللي كتشوف الدور ديالنا هنا كنقدموا الثقافه المغربيه بجميع الانواع ديالها، بالارتيزانا، بالزي المغربي، بحال اللي كتشوف البنات عاملين الزي المغربي، الزي الامازيغي، اي نوع ديال الثقافه المغربيه كنتقدم في الاستعراض ديال القفطان. بحال دابا كاين دول اخرى كل دوله كتشارك بالزي التقليدي ديال البلاد ديالها. بحال دابا حنا غنشاركوا بالقفطان، غنشاركوا بالزي الامازيغي، من بعد كاين واحد الوصله ديال القناوه، من بعد كاينه كاليغرافيا عربي اللي هو مثلا كيجيو عندك هنايا اجانب كيقول لك انا بغيت الاسم ديالي كيفاش كيتكتب باللغه العربيه، كنكتبوا له اسمه باللغه العربيه اللي هي الكاليغرافيا عربي. كاين المشاركه ديالنا ديال التصوير، عاملين واحد المسابقه ديال التصوير، يعني اللي عادي يعمل احسن صوره هنايا في هذا المهرجان الصغير عادي، وعنده واحد البريمي، واحد الجائزه ديال 100 اورو. كاين عاوتاني شاركنا في المنصه ديال بقناوه، لان حنا كل عام كنعملوا يا الرقص الشرقي كنخلطوا معاه الرقص المغربي، يقدر يكون ديال الاطلس، شنو بس كيكون ديال الطقطقه الجبليه واحد المنطقه معينه من المغرب. هذا العام ما عملناش الرقص في الخشبه، عملنا شنو سميتها، عملنا قناوه، لان كتعرف المغرب مشهور بقناوه، والفيستيفال قناوه اللي كيتعمل في المغرب التصويره واحد فيستيفال مشهور، ونيت هنا الناس كيبغيو يعني هذا الفولكلور المغربي اللي هو قناوه. دونك عندنا تقريبا شي 7 ديال الانشطه اللي فيها ديسفيلي،
وفيها المنصه وفيها الكاليغرافيه راه بالكتابه، فيها المسابقه ديال التصوير. جا عندنا العمده ديال برشلونه، جا عندنا الصباح داز هذه ديالنا الستاند ديالنا، خدا معنا صور، استقبلناه بالتمر والحليب اللي هي تقاليد مغربيه ديالنا حتى هي بحال اللي انت عارف المغرب. حنا اي ضيف كيجي عندنا كنستقبلوه بالتمر والحليب وداك الشيء، عطيناه الهديه ديالو كتذكار واحد الجلباب مغربي وداك الشيء. دونك عطيتك واحد البغيف، واحد التقرير صغير على هو كبير في الصراحه الله، ولكن جيت نهضر راه ما نوقفش، غير واحد الشيء عطيتك واحد الملخص صغير على الشيء اللي كاين اليوم. الله عليك الاخت سميه، يعني راك شرحتي لنا هادشي بكل تواضع، وكنشكرك بزاف بزاف على هاد الكلمات ديالك في القناه ديالنا وعلى هاد المبادره اللي كتقيموا بها. يعني شفنا كيفاش عطيتي يعني الجائزه، عطيتي يعني الكادو للعمده ديال برشلونه، ويعني شنو عطيتي جوج قناضر، يعني جوج قناضر عطيناه جوج قناضر باش يبدل بهم. يعني عطيناه وحده في الخضر وحده في الزرق. انا بغيت نعطيه وحده في الخضر وحده في الاحمر، ولكن ما جبرتش اللون اللي ضيق الوقت، ما جبرتش في الاحمر، خديتها له في لو بلو. دونك لانه كيجي عندنا في الافطار رمضاني كيجي عندنا بزاف ديال الانشطه، دونك ملي يجي في الانشطه ديالنا ماشي كل خطره يجيب نفس القندوره، باش يبدل قندوره بقندوره اخرى. اللي يجي دابا في رمضان ان شاء الله اعطيه المصحف وسلموا ان شاء الله يا ربي. علاش لا، علاش لا، كلشي قريب عند ربي، علاش لا. شكرا الاخت سميه، كنشكرك بزاف، شكرا بزاف، شكرا. مرحبا بك. Hola, muy buenas. Hola, hola. ¿De dónde es? Soy de Colombia, mi nombre es María Camila, muchas gracias por invitarme a hablar contigo. Bueno, nuestra asociación es una asociación de mujeres latinas, principalmente pues somos mujeres colombianas y tenemos una red de apoyo para nosotras las migrantes en nuestro país de acogida que es España. Hoy yo estoy con el traje típico de Colombia para un baile que se llama la cumbia. Entonces este traje se abre de esta manera y es el traje que usamos en nuestro país para las representaciones y las muestras culturales. Estamos acá en Barcelona y muy contentos de poder compartir nuestra cultura y también compartir con otras culturas más. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias a ti. Viva Colombia. Que viva Colombia y que viva el mundo. Gracias, gracias. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Mi gente, yo siempre digo mi gente, sea de donde sea, si es emigrante es mi gente. Me llamo Rafael Serrano, soy abogado de trabajadores y llevo más de 30 años de experiencia en España, de experiencia como abogado de trabajadores, y últimamente me dedico mucho al tema del emigrante. Hace 3 años empecé una experiencia muy maravillosa en TikTok. Actualmente tenemos 540.000 seguidores. Sí, 540.000 seguidores en TikTok. Y hacemos TikTok Live en directo de 1 a 3 cada día, de lunes a viernes, y consultamos y contestamos el máximo de preguntas, tanto de laboral como de extranjería, gratis. Tengo 5 despachos en España: Barcelona, Madrid, Valencia, Girona y Málaga, y evidentemente mi vida y mi ilusión son los emigrantes. ¿Y hoy qué estamos haciendo hoy aquí? Pues hay una amiga mía que es la presidenta de la Asociación Ecuatoriana que nos ha invitado a compartir su stand, y como sabemos que siempre hay mucha preocupación por el tema de la legalización, emigrantes y tal y cual, y compartimos con ella, le agradecemos y compartimos el stand y damos consultas gratis tanto de laboral como extranjería. Actualmente, en el evento que se está celebrando aquí, al lado del Arco del Triunfo, en el Paseo Lluís Companys, en Barcelona. الفونداسيون ديال ابن بطوطة دائما الدور ديالو هو تقديم الثقافة المغربية للمجتمعات الثانية اللي هي إسبانيا أو دول أخرى. دونك بحال اللي قلت لك شاركنا بالكاليغرافيا عربي، بالحناء المغربية، بالارتيزانة المغربية. كانت مسابقة ديال الصور مثلا اللي خدا أجمل صورة، وهذا تذكارية ديال المهرجان أو ديال الفرية غادي ياخذ واحد بريميو ديال 100 الأورو كمشاركة ديالو. وكانت عرض الازياء ديال القفطان المغربي اللي ما شاء الله انت عارف القفطان المغربي عنده واحد صوت عالمي، الصيت ديالو راه كاين ديسفيلادات اللي كيدوزو في باريس في امريكا. دونك احنا عملنا واحد ديسفيلاده، يعني واحد عرض الازياء مغربي، القفطان المغربي، للزي الالمازيغي، للعروسه المغربيه، العروسه الامازيغيه. دونك كان واحد الاقبال كبير من طرف الجمهور، وكان
وكان واحد تنوع من الناحيه ديال الانشطه اللي حنا شاركنا بزاف ديال الانشطه. الاستاد ديال برشلونه فيها جميع الديانات وجميع الثقافات ومنهم الثقافه المغربيه. كما جينا مع المؤسسه ديال بني بطوطه متطوعين عاصموس، كنديروا بزاف د الحاجات من الثقافه ديالنا كنبينوها هنا حنا بحال هاد الثقافات اللي كاينين، ومنهم كنديروا الحنه، كنديروا يعني الاسماء والرسم بالعربيه، الاسماء ديال الاسبانيوله كنديروها بالعربيه، وكنديروا الحنه فابور لجميع الناس اللي جا كنديروا ليه الحنه. وهذا هي معروفه من الشهامه ديال العرب وديال المغاربه كيديروا جميع الحاجات، وحنا زيد سعيدين في هذا الفيشتا ديال برشلونه بحال الناس. اختي يعني هاد المناسبه يعني كتعملوا هادشي بالمجال باش يعني الاجانب ومن غير الاجانب يتعرفوا على التقاليد ديال بلادنا وعلى الثقافه ديال بلادنا. نعم بالمجان، هادشي كنديروه بالمجان كل عام. كل عام كنديروا حنا بحال جميع الاجانب اللي كاينين هنايا. وشحال ديال الناس تقريبا كتحني لهم في هاد المناسبه هذه؟ انا بغيتك تحضر واحد شويه وغادي تشوف واحد الكولا يعني ما شاء الله. يكونوا بزاف ديال الناس. يكونوا بزاف ديال الناس، القبول بزاف على الحنه وبزاف ديال الناس اللي كتكون واحد الكولا ما شاء الله. الاخت كنشكروك بزاف على هذه المجهودات ديالك اللي كتقدم واحد المجهود كبير باش يعني الناس الاجنبيين وغير اجنبيين يعني باش يتعرفوا على تقاليد بلادنا. كنشكروك بزاف. شكرا وكنشكر حتى بني بطوطه، الاسوساسيون ديال بني بطوطه اللي كتاهل هاد المناسبات في جميع الفيشطات اللي كيكونوا في برشلونه، هي من الاوائل اللي كتكون تما في هاد الفيشطات هذه، وكنكونوا منهم دائما معاهم. كنشكروا بزاف من هذا المنبر لا فونداسيون ابن بطوطه على هذه المجهودات. كما قالت الاخت كي ديما حاضر في اي حاجه، في اي لي زيفينت اللي كيتعلق بالجاليه المغربيه كيكونوا حاضرين، وكنشكرهم بزاف من هذا المنبر. شكرا الاخت. شكرا. مشاهدينا الكرام، اخبار الشعب كان هذا هو الاخر ديال البرنامج ديالنا، وكنتمنى يكون في الاعجاب ديالكم، وشكرا.